ये बसरें शासक दुआ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وعلى ال صحبه عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السكر وقنا عذاب الميزان. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. قلت حيلتي أنت وسيلتي أدركني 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 يا رسول الله يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قولنا إننا في بحر هم مغرق خذ يدي ساحلنا أشقالنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه ونور عرشه وزينة فرش محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. तमाम हज़रात तशरीफ़ रखें, आपके लिए लंगर के इंतज़ाम है. तमाम